انت ما لقيت هالدربله قدامي يا حجي، ما جيت الا على دوري. لقالك درب، لقالك ديرة عشيره، ايش جابك علي؟ باطل يا الله باطل. هذا يجوز كل النهار يظل مختار قدامي. شو اسوي؟ لا ان شاء الله يجيك بالفحص. لا يا استاذ. ليه؟ والله اذا جاء بالفحص ايه زين، اظل امشي وراه. ضحك شلون؟ لا ورقبته ويمشي ولا على باله. حجي انا حجي هيك دوسة شوية يخرب بيتك. ضحك ده ولا يفعل يمشي والله. هو حجي لف على اليمين على اليسار. هو مستقصدك يا ابو والله يجوز يعرفني هذا. هو يعرفك، هو اجى قصدا اليوم. هو اجى قصدا مشانك، مشان يزعجك. هذا واحد موصيه والله. والله حلو هيك يجينا بالفحص وينك؟ يروح من الفحص 10 دقائق. يضحك استاذ، حاط على السلة ويمشي. ضيعت الدرس علينا يا ابن الحلال. روح عنا يا معود. راحت 5 يورو ابو بشار. راحت 5 يورو. جت اشارة مرور بتشي على حدا ديار. رجع يا اللي عطفنا على اليسار عم وين راح؟ رجع رجع يا الله قدام. هذا وين مولي؟ والله هذا خلص حالف اليوم يمين يضل قدامك. والله عاد هاي حاله. خلص وين يا معود؟ صرنا قدام وراه قديش؟ 10 دقائق اكثر والله. ولا وين ما بنروح بيلحقنا. ضحك ضحك يا زلمة. انا قلت بتشي يولي على كان هذا طالع على القلعة والله العظيم ده. عاد هاي. يلا هلا بلاقي لك طريقه بنفوت منه. يا استاذ يا استاذ خلص هلا بنلاقي لك طريقه بنفوت منه. تعالوا اقول لكم ايش عمل ابو بشار. تعالوا اقول لكم، طلع قدام البسكليت مسدود واقفين السيارات، عم ايش عمل؟ عم البسكليت دخل بالاتجاه الممنوع. هو لاني بسكليت مشان ما يوقف ورا السيارات، اسرع شوي مشان وقف ما يوقف ورا السيارات. عم وايش عمل ابو بشار؟ قلهم قلهم لحقته. لحق البسكليت بالاتجاه المعاكس، راح طلع من على اليسار. شو بدي اسوي يا اخي؟ وراه. انت بتعرف ايش صار فيك؟ هو كوننا صرنا ماشيين وراه قبل ب10 دقائق، حتى دخل بالممنوع بده يدخل مرة، خلص يعني الزلمة ابو بشار اخذ اوتوماتيك، وين ما بده يروح على على الهفه. علقنا ببعضنا اليوم. والله واحلى شباب، واحلى شباب، واحلى موقف. على راسي نطلع على اليمين. احلى استاذ والله ضحكني ومالي مشتهي اضحك. الله يوفقك.